بسم الله الرحمن الرحيم. دعائے حل المشکلات و شفاء. جو شخص روزانہ صبح و شام یہ دعا پڑھتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی تمام مشکلات کو آسان فرما دیتا ہے، تمام پریشانیوں کو ختم فرما دیتا ہے، آنے والی تمام مصیبتوں سے نجات عطا فرماتا ہے، ہر قسم کی زمینی اور آسمانی آفات و بلیات سے نجات عطا فرماتا ہے۔ اس دعا کے صدقے اللہ تعالی ہر قسم کے مرض سے شفا عطا فرماتا ہے۔ اگر کوئی شخص سخت مریض ہو اور اس پر کوئی دوائی اثر نہ کر رہی ہو تو روزانہ صبح و شام 21 دن تک اس دعا کو پڑھیں اور سنیں، انشاءاللہ اللہ کریم ہر قسم کی روحانی جسمانی بیماریوں سے شفا عطا فرمائے گا۔ ویڈیو کو لائک فرما دیں اور پوری توجہ کے ساتھ اس دعائے مقدسہ کو آخر تک سنیں، انشاءاللہ اللہ کریم ہر قسم کی مشکلات اور بیماریوں سے نجات عطا فرمائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا مبید یا ودود یا رحیم یا رحمن یا اللہ، یا بعید یا قریب يا رحيم يا رحمن يا الله، يا سلام يا مؤمن يا رحيم يا رحمن يا الله، يا مهيمن يا عزيز يا رحيم يا رحمن يا الله، يا جبار يا متكبر يا رحيم يا رحمن يا الله، يا مصبر يا مفيد يا رحيم يا رحمن يا الله، يا مدبر يا شديد يا رحيم يا رحمن يا الله، يا حسيب يا بديع يا رحيم يا رحمن يا الله، يا مجيب يا رقيب يا رحيم يا رحمن يا الله، يا مبيد يا ودود يا راحم المساكين، يا عالم يا حاكم يا راحم المساكين، يا حنان يا منان يا راحم المساكين، يا حليم يا كريم يا راحم المساكين، يا بعيد يا قريب يا راحم المساكين، يا سميع يا عليم يا راحم المساكين، يا ظاهر يا باطن يا راحم المساكين، يا حكيم يا قديم يا راحم المساكين، يا جليل يا جميل يا راحم المساكين، يا سميع يا عليم هو الرحمن الرحيم، يا حليم يا كريم
هو الرحمن الرحيم. يا حكيم يا قديم هو الرحمن الرحيم. يا عالم يا حاكم هو الرحمن الرحيم. يا حنان يا منان هو الرحمن الرحيم. يا وكيل يا كفيل هو الرحمن الرحيم. يا قادر يا مقتدر هو الرحمن الرحيم. يا جليل يا جميل هو الرحمن الرحيم. يا ظاهر يا باطن هو الرحمن الرحيم. يا رحيم يا رحمن. يا سند يا صمد. يا الله يا رحمن. يا مفتح الأبواب يا الله يا رحمن. يا مهلك يا منتقم يا الله يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا كافي يا شافي يا الله يا رحمن. يا وافي يا معافي يا الله يا رحمن. يا منعم يا مفضل يا الله يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا نفاح يا مرتاح. يا الله يا رحمن. يا محسن يا مجمل يا الله يا رحمن. يا ناصر يا منتصر يا الله يا رحمن. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا نبيل يا دليل لا إله إلا الله الحليم الحكيم. يا حنان يا منان لا إله إلا الله الحليم الحكيم. يا قادر يا مقتدر لا إله إلا الله الحليم الحكيم. يا حليم يا كريم لا إله إلا الله الحليم الحكيم. يا حكيم يا قديم لا إله إلا الله الحليم الحكيم. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله الحليم الحكيم. يا وكيل يا كفيل لا إله إلا الله الحليم الحكيم. يا جليل يا جميل لا إله إلا الله الحليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا فتاح يا نفاح. يا رحيم يا رحمن. يا منيع يا سميع. يا رحيم يا رحمن. يا وكيل يا كفيل
يا رحيم يا رحمن يا هادي يا بادي يا رحيم يا رحمن يا مقيل يا منيل يا رحيم يا رحمن يا شديد يا مبدئ يا رحيم يا رحمن يا أواب يا وهاب يا رحيم يا رحمن يا حكيم يا قديم يا رحيم يا رحمن يا جبار يا متكبر يا رحيم يا رحمن لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مستغنى عنه ربنا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أستغفر الله الذي
لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم.